هيثما سويثما السلام عليكم، تمنيت ان شاء الله يري خاقكني مليح نهاركم تشارك خيجون يجن لا غوسيت يجن قطو بطاطا كشوط تصبح الطاس قطو بطاطا كشوط وني واتي جاربن ويجارب والو طاس الصباح طاس تصبحانت غير وقت بطاطا كشوط نعصي سويثما كيش انت تشاركي باش تراكني تبني ويسني راه بطاطا كشوط كنزيز قطو نهارا كيش انت تشاركي قطو بطاطا كشوط. بسم الله. غاري 600 غرام بطاطا كشوط سمخت كمان درمرح 15 minutes. J'ai 600 grammes de patates douces, je l'ai mis cuire d'eau et une cuillère de sel. Voilà, j'ai laissé un morceau exprès. J'ai rasé je le crase avec la cuillère. De toute façon, je le mixe après avec le mixeur. Avec 3 œufs, 80 grammes de beurre, 80 grammes de sucre, 80 grammes de السكر أزين ركاس السكر أزين ركاس الزش بصقة الزبدة ويكتر شو تقولين نركاس تري قيمة شوية توارنت هذيك شوية نجمرح 2 تشيغدين السكر فاني deux sachets de sucre vanille, un pot de sel, 80. Je mélange bien et j'ai mis 60 grammes de noix de coco râpée avec 60 grammes de noix de coco. بعد حاي خامين سماشيناين صوفوسين نيخ باش ما هكا ماشينا حاين تزيس مليح تاع تحري غامينه تعقب التمرقت تنحري مليح وميكس bien patates douces avec des œufs et beurre, sucre et j'ai mis un sachet de la levure chimique de 15 grammes. قبسة نتنيك السفن gâteau chimique de 15 grammes. قرطان قرانت مايزينا une grosse cuillère à soupe de maïzena. Je mixe bien. Je prends un morceau de papier, je le plie sur deux et après sur deux et après en triangle. نرشي غض فسخت خناين عاود غاس خناين عاود غاس خوز دي سامو قيخت تريونغل توارنت باش تقسخ قيخت ذا كوزين المول باش هذا دياس على حسب المول تواريت دياس ذا قولا مو هو نقطو يا ذي حرامين ناخذ غيان التقنت سي فاسيل à faire. J'ai chauffé l'eau fort à 60 degrés et après تقضي le moule افران السحميخ تاع رمي حما يساوي خذ غا 60 160 دوغري اقد 160 باش بدا يتحرق بشويه يتحرق كاتو صافي هذا ستيد فارغ خامين on étale sur le papier dans un moule n'importe quel moule. Je l'étale هادشي جوغ مليح دي كيناتين دي الطبسين وفاران باش ما يقد الطبسين تحكو فاران دايز نشتا بيت خذيتين حيت تسيد ديس قطو يعني الجاز دابي داس 28 سنتيم سويني توارنت ميت خريتين متجارين تسيد قطو نص تزدت حتى تعجبي قطو تزدت وتعجبو كاتو تموزات ما تعجبش قطو تموزات قنت الطبسينها مزيان باش ندير التستوف باش ندير التس ماشي تاع الزونت اخا السويس شويه نكوكو حيت نشي عجبيا خامين ما خصوص تقنت يمين وتقنت يمين افاران ديجا قطي حما سويت ما سوي خذ 160 اتقخ كفاران قيرت كفاران ديك قيخدايسو الزر والزرني وذا زيت كسوالو صافي سختي راه هو توارنتي قطعه التحمه هاد التحمه خاص سوا سويس نتخاص السكر
Soit vous mettez un petit peu de sucre en poudre, soit نيك خاص confiture d'abricot. خاص confiture عند المشماش، خاص تسيجوه مرة. تصبح تزدمش سان فلون با تدوس تزدمش نو فلون مي اقات جا فلون جاتو توارنت تسد شنا تصبح تمني ان شاء الله سويس ما يسمى تجربم ما تعجبكم جمي جام عارف تخافي باش تسنخي تعجبكم عاود مروكم تعجب كيف كيف تصبح الطاس نعطيكم تشاركر حيت ماشي وتجي شقعت قطون بطاطا كشوز قليل تسن تشي دي بون ناخذ يعرف وندس نتقبو قطو نتقيت كفاره نيخ يقيس رمان نيخ صافي ثقامني تلاغوسات لا غينيو توانت نسحب لي غينيو ناس نيني ايتي تقن جس نخيش تمغاث طز قامي زي لا غينيو تقيت تجي كيت مارا لو خوفي خبطتوك الشوذي فكاخ دايس ناسي كيش نتي تشاركه حيت تصبح الطاس ثريد تزات مش سكا غزا مش سكا مش تعقد مش سكا غدا اخر يتفسوس ثم هذا استقنتو الزرده فهمتو تكسوالو سنتيرين ما شنو قطو هادي اي ما سويت ما تمني ان شاء الله قطو يا نهاركم كي خبطتوك الشوط تمني هذاكم تعجب مرات عجبكم عافاكم جمي جام جمي كومونتير مرحبا بكم اغوسه الريفيه علشان نومي ريفيان تريفاش تمازيغت تمني هذاكم يعجب سويت ما يثما تمني ان شاء الله هذا يتشجع هذا هذا يتقم جام هذا يتجم كومونتير يتبارطاجي مع فيديوهاتينو الاصدقاء مره تمني من داكم كي خير يعجبكم تمني خاكم داس خفسوس ان شاء الله مرات هزم شاء الله غوصات النانيت الا ما يتدي كومونتير هذاكم تدخل شي حاجه النانيت يتمني ان شاء الله هذاكم يعجب مرحبا بكم غوصات الريفيه مرحبا بكم يتبسوا يتبا ميتات مصفر ماي ميتفختو فهمت تجمع كومونتير تجمع يجام قول سنه خربي غاري ديو فن مرحبا بكم سكور شايد وما يسمى سويسما مرحبا بكم ومني غورت ناني ان شاء الله فيديو ناني جديد سلامه.